الغوالي، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. طبعا سويت هذا الفيديو البسيط، حبيت بهذا الفيديو البسيط انا اشكركم واشكر كل شخص دعمني، كل شخص كتب لي تعليق حلو، وكل شخص حط لنا لايك، اللي شارك اي نوع من انواع الدعم دعمتني اشكرك. طبعا انا احب التصوير، بس مرات يعني يجيني اسبوع اقول يلا هذا الاسبوع ما راح اصور، راح اهتم بفلان شيء، بس بعدين اطب اقرا تعليقاتكم الحلوة واشوف تفاعلكم الحلو، اقول لا خل اروح اصور، هاي الناس جاي تشوفني المرتبة الراقية. واستمريت ووصلنا اللي وصلنا له، وان شاء الله نطمح بالاكبر. بس تدرون بي انا قنوع، الحمد لله والشكر. وطبعا هذا الشيء اللي وصلت له اكيد اريد اشكر عبودي ولارا وام عبودي، كانت دائما تصورني، وعبودي خطيه كنت دائما من ارجع من التصوير هو يشحن الطيارة، يشحن البطاريات مال الكاميرا، ولارا دائما وياي. فتعالوا خلينا نشكرهم وخل اشوف ايش راح يوجهوا لكم كلمة. تعال ما يدرون يابا جاي اصور، سويت فيديو هسه جاي اصور فيديو، وصلنا طبعا 300 الف على اليوتيوب، وجاي اشكر اخواننا اللي يشوفونه. وحبيت اشكركم انتم لان انتم ساعدتوني. انت ساعدتنا دائما تشحن وترتب الغراض وهاي وتطلع ويانا، ولارا 24 ساعة هم تطلع وياي. شكرا لك. شكرا انت همين. وشكرا لك. شكرا. وانا هم اريد اشكرهم لان وصلونا بهذا يعني عدد المشتركين. شكرا جزيلا، ومن فضلكم احنا هسه بهاي الحالة يعني وصلنا هذا وصلنا هذا المستوى. وانت شو تقولي لهم؟ شكرا لكم، انتم صرتوا واحد من عائلتنا واهلكم كلهم جاي يباعون فيديوهاتنا. شكرا. شكرا لكم، وشكرا لك ام عبودي انت. شكرا لهم. شكرا لك والله، وايد دعمتيني دائما تصوري لي وتحضري لي وما ادري ايش، ودائما تقول لي عبد الله بدل واطلع البس ملابس، عندك ملابس؟ اقول يا معود انا هيك اطلع ما احب، وافتح الكاميرا، هي دائما تقول لي هيك. وهوايه ناس ام عبودي يقولون ام عبودي ليش ما تطلع وياكم على اليوتيوب؟ خلينا نجاوبهم بهذا الفيديو، ليش ما تطلعين ويانا على اليوتيوب؟ وبصراحة صراحة سبب واحد والله. شنو؟ انا استحي خجولة يعني في الشارع. انت تستحين. بس. ماشي، وراح نسوي فيديو نشرح لكم به على هذا الموضوع. شكرا لكم مرة رابعة اشكركم، وخامسة وسادسة، وان شاء الله تشوفوني دائما مستمر وياكم، وتحياتي لكم، وشكرا لكل واحد دعمني ولو بشعور، يعني بس انت شعرت بنفسك انت دعمتني، انت او انت، شكرا لكم. وهاي البوسه لكم وعلى عناد ومعبود. تحياتي.